يلا حي الشيخ طلال. ازيك؟ كيف الحال؟ ازيك؟ شوف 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 شوف، مدلعنا اليوم، مدلعني هذا فاهم. طيب يا طلال، نبغى موال كذا على السريع حق المستاجر. الله. يا من هواه وأعزه وأذلني، كيف السبيل إلى وصالك دلني. مسكين مسكين. هنا ما شاء الله شلهوب قبل ما نصور يتمرن صابون. معانا وسيم بطل الدب، يعني تمرن ارجل وهذا تمرن فوق. تحت. ايوه هذا تسخين. يا هذا شوف يدل على ان الفيلم نظيف كله صابون. والله شفت فت النقطة حتى المخرج ما يمكن ما درى عنها. صح يا اخي والله ما شاء الله عليك، شوف حتى وراك صابون. بنعيد ال phrase مرة ثانية. okay طب العس؟ ايه 3 2 1 action go. كمل. تمثل في فيلم وسيم، شوف كذا ايه وانت تمثل، شوف جنبك، يعني ليتها مقفلة كذا. اوه اتحداك تطلع لي الحبحب الحلو قدامك هنا. لا خلها هذه بالصقعه. المشكلة اني صايم وكذا كذا بجنبي. انا خلصت. اكشن. باقي عبد الرحمن. مستعجل. كيف نزول بايخ صح؟ لا بس كيف نزول؟ معليش. وش اللي معليش؟ غلط يا وش اللي يا شباب؟ ايه خلصنا. اكشن. مرة سريع. ابطيت انت مرة، ابطيت مرة.